كلام قاسي وإنما إخبار. لا يا حجي أبو علي قاعد يمكن من القعد. يمك هنا ابو فراس احنا نريد كل الوقت في الجماعات اعمالنا يسمعون الحديث. تفضل ابو العفو. تفضل ابو غالب. إذن أول الخالق الباري اللي أيضا يخاطب الإنسان: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. هنا قبائل. إذن القبيلة لها مكان في القرآن الكريم وذكرت في عدة آيات وفي عدة صور ولعدة مرات. إذن هي تنظيم أقرت السماء في القرآن الكريم وعلى لسان الرسول الكريم. هذا واحد. اثنين، مجتمعنا العراقي تدرون ايش ما يبلغ من المدنية ب 30 جامعة ب 40 كذا. تبقى العشيرة ويبقى الأستاذ الجامعي والبروفيسور والعالم يتلقب بلقب عشيرته، ما يتخذ لقب آخر اعتزازا بها. ويبقى أيضا العالم يخضع في كل قضايا لقيادة عشيرته. الملاذ الأخير عشيرته، سواء في أي ظرف من الظروف، ولكن تكون الظروف أقسى تكون أيضا اللجوء للعشيرة واضح. وعندنا كلام هم ورثناه من والدنا الله يرحم حج سعدونا الرسل. صارت للأقرع طلابة ويا الخزاعل، قالوا له بيمن، قال هذول مجاورين. ولليوم اخوتنا الأقرع في السبيل يسمونهم أهل المجاوير. وأظن احنا عندنا مجاوير إن شاء الله. مجاورنا إن شاء الله باشطة وعلى موقف أيضا يسوى لشخص أعتقد هم يسوى. أولا ابن شخير هذا غانم، ولا خداع احنا نذكركم بالشخير أخوتكم وعمامكم وأنتم أخوتهم وعمامهم، وما صاروا آل شخير إلا بكم. شخير واحد، غانم واحد، ولا صار غانم لا قبل غانم. احنا كنا يسموننا العقاب قبل لا يصير آل حمزة والبحاث والغانم، وقبلها أولاد محمد العفاش وهكذا. وانت تدرون هم أعمامنا عفج غربيين وشرجيين، لكن هم عفج بساليتهم وبسالفتهم وبشغلتهم وبمهامهم. وأظن أنجزت إلنا وللسلف إنجاز مدون في كتب التاريخ. لذلك الله يرحم محمد عبد المصحف يقول: أنا من دراستي للتاريخ ما لقيت كتاب يؤرخ لتاريخ العراق الحديث إلا ولقيت عفج. وتأكيدا أيضا للتسمية. صح احنا القرعين، لكن عفج أولا، ثم ننتقل للقرعاوية اللي تجمعنا مع أخوتنا، وإن شاء الله ما نحتاجها. إن شاء الله ما نحتاجها. أرجع الموضوع اللي اليوم شرفتونا فيه. الله يسلمك. من مضايف من مضايف وذنهن مضايف عفج وداستهن قدام أجدادكم قبلها وبظروف أصعب. كانت الزلم تشترك